ليش بدك تصير دكتور؟ عشان أكون أصلح الدكتورة. ها بدك يعني تصير بالمستقبل هيك دكتور، بدك تعالج كل الناس الأمراض؟ بدك تعالجهم بفلوس ولا ببلاش؟ بفلوس. لشو؟ عشان يعطونهم فلوس. عشان يعطوك فلوس. وانت لشو بدك مصاري؟ لشو بدك؟ شو بدك تسوي فيهم؟ أدور فيهم، أدق لهم إبرة. تدق لهم إبرة. حالي قوي. وين انولدت يا قلبي هناء؟ ها؟ وين؟ لكن وين انت انولدت؟ هون عنا في اليمن ولا في سوريا؟ سوريا. أبوك سوري؟ بيك سوري؟ أمك سورية؟ عندك أخوات؟ شو بدك توصل رسالة للعالم؟ شو بدك تحكي؟ ولا شيء. لا احكي لهم، احكي لهم نحن بدنا نرجع على بلدنا. بدنا نرجع على بلدنا. بدنا نعيش بوطننا.